عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير، ولا فيديو هذه تلقاكم كامل مهنيات البنات. كيما مولفين نجيب لكم لي بون بلان، ونجيب لكم اسعار تنافسيه، ونجيب لكم دي تروك اللي يخرجوا عليا وعليكم ان شاء الله البنات. اليوم شفت باللي كاين هاد لا مارك روبي روز البنات. روبي روز شوفوا افيك كيستيون كاليتي بري، يعني كيستيون في السعر وفي النوعيه ممتازه بزاف مليحه. دونك شوفوا البنات، جبت لكم دي باليت. لي باليت جيسبر ما نشمل في الكاميرا. كاين هذه دون لو نيود، هذه اني كيما يقول لك اني با ديسپونيبل باسكو زادت خرجت موراها اون اوتر. دونك هذه دون لو نيود راكم تشوفوا سوفت نيود باليت هذه. ولا كاينين هاد لي 3 فاريتي. شوفوا البنات، كاين هذه دون لو فيغي لي فاريتي تاعها، وكاين هذا راكم تشوفوا دون لو مودارد لو مارون اي لو ناكري، وكاين هذه سي بور دي كولور تاع صيف كيما راكم تشوفوا البنات. شوفوا البنات، هذا اوسي جا اشتي هذا كيما يقولوا له سي ان فون دو تان. Il est magnifique بزاف مليح هذا لو فون دو تان. جو vous conseille de l'utiliser. هذا نيميرو 30، انا يخرج عليا هذا لو نيميرو 30 روبي روز. هاوليك كيما قلت لكم تقدروا تكونوا انيقات شابات تو سكو فولي افيك ان بري بسعر بزاف مناسب للبودجي تاعكم باش نقدروا ابخي نشرو الذهب البنات. الوغ هذا البنات سي ان ديو سكولت. هذا سي بور لو كونتورينغ. هذا جو لي با انكور يوتيليزي. كي نستعملو ابخي نعطيكم لو ريزولتا تاعو اسكو مليح ولا لا البنات. داكوغ هذا سي ان ريسيل. هذا شكروه كامل البنات اللي راهم يديروا في اليوتيوب، قال لك مليح بزاف وكامل. انا مازال ما سيتوش البنات، انا بور لو مومون نستعمل في حاجه اخرى، مي اني شريته باش نسيه وابخي نرجع لكم الخبر اسكو مليح ولا لا اسكو يفو لو ديتور باش يتشرى ولا لا. على كل حال انا ما شريتوش غالي، شريته ب 35000 باردون ب 35000 البنات. فوالا اوسي لقيت هذا لو فيرني، هذا مودا، لا مارك مودا. فوالا كيما راكم تشوفوا هاد لو روج على ليفر. هذا يلي دون لو نيود تانيت. شوفوا البنات قريب ما يبانش، شغل سي او ناتورال بزاف مليح. البنات كيما قلت لكم فوالا هذا سي il est fait pour شوفوا تاع لي سورسيل. داكو اصبر كيف نفتحو لكم. هاوليك هادوما افيك لو بانسو هادو ديروه في لي سورسيل تاعكم اللي عندهم لي سورسيل تاعهم شويه خفاف في سولون لو تان تاعكم. داكور لي في عاملك لي كولور لي فيه كيما قلت لكم. كاين هادوما سي دي روج على ليفر ولا دي تراس على ليفر. هامليك هاد لي دو كولور يترابروشيو بزاف، يتشابهوا بزاف كيما راكم تشوفوا. فوالا كاين اوسي هادي سي اون بودر ليبر البنات. هادي يقولوا لها لوبر باردون بودر ليبر مات توش. فوالا هادي كي تكملوا كامل الماكياج ديروها. سي اون فورم دو فيكساتور ولا باش لو ماكياج مي ان جور دو فيكساتور باش الماكياج ما يطيح لكمش. اوسي البنات هادي سي اون هذا ايلينر توجور لا مارك روبي روز. فوالا مليح. هذا شريته هذا باش الامانه شريته وكملته وعاود شريت واحد اخر تالمون مليح هذا. اوسي البنات شريت هذا ان بلوش، سي با ان بلوش، هذا سي بور نستعملو لو بلوش به. فوالا هاوليك و il est très sympa. شريته غير ب 200 دينار البنات. يجي في هاد لا بتيت بوشيت تاعو باش ما يخرب لكمش كامل، ما يوسخ لكمش لا تروس دو ماكياج تاعكم. داكور البنات. فوالا وثاني البنات شريت هادوما نوريهم لكم. سنورا بيان لي ميتر هكذا نسقموهم باش تشوفوا بيان لي كولور اللي كاينين. هادوما يجوا كوم ايلينر بنات ولا يجوا كوم كيفاش نقول لكم ان فار ا بوبير.
يجوا فوق العينين. مي سيتهم بزاف شبان وبزاف ملاح، و بور لو بري تاعهم سي 150 دينار الواحد. انا كي شريت كامل ان باكي خلالي 100 دينار، 10000 البنات. قلت لكم لو روندو تاعو بزاف مليح، النتيجه تاعو بزاف مليحه. هادوما جو كونساي اللي راهي انتريسي تقدر توزي. وتاني بور لو جيل دوش قلت لكم غير لي بون بلان البنات. جو سي با اسكو راكم تستعملوا هاد لا مارك سواليس، وهذا غوزي، هذا بزاف مليح. ايفاي ديسونس، سي ان ايفاي ديسونس. هاوليك البنات هذا تاني بزاف مليح لي انتريسي. ولو شامبوان تانيت هاد لا مارك جديده تانيت مليحه البنات. فوالا. وسناو تشوفوا شنو اوتر شوز البنات. جو فولي فو كونسايي تانيت البنات. هذا جو لي اشتي باغ انترنت، شريتو من الانترنت. هذه سي اون بروس سيشوار. شوفوها، شوفوا البنات، هذه شريتها من الانترنت. شوفوا فينالمون بزاف مليحه. هذه سي با ان فلوب، هذه شريتها باغ انترنت. هاي ليك لا مارك تاعها بزاف مليحه البنات. قلت لكم البنات على لا بروس هذه بزاف مليحه. وشنو برك يفو ليسي شعركم ما يكونش مشمخ، لازم تنشفوه بيان سور بالسيشوار ابري ديروا بها. عباكم عندها نتيجه بزاف مليحه هاد لا مارك. فوالا. وباش نكملوا البنات واش نقول لكم ربي يخليكم كي الورده في هاد لو بو هذا كم تشوفوا في هاد لو فاز بلوتو. ان شاء الله تقعدوا هكذا كي الورده البنات. وهادوما كامل سي فري كو الجمال جمال الروح، ولازم الواحد يكون نقي من الداخل وكامل. بصح هادوما تانيت المراه لازم elle prend soin d'elle, elle s'entretient، لازم تقوم بروحها. فهمتوا؟ ما تخلوش رواحكم. هادوما اون بلوس دو سا، هادوما هاد لي تروك اللي رانا شاريينهم كامل ماشي بسومه غاليه، باسكو لو كان تروحوا تشرو حاجه اوريجينال البنات تروحوا تشروها بالسومه. دونك هادوما نون سولمون لا كاليتي مليحه، وبرودوي الجيريان، وسعر بزاف مناسب. الوغ البنات تهلاو بزاف في عمرتكم، وان شاء الله نتوما ديجا وردات وتقعدوا وردات وربي يحفظكم ان شاء الله. واتري تري بيانتو البنات. نحبكم وملاقات الخير حبابي. سلام.